السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب دايما تكونوا بالف خير. يوم جديد وفيديو جديد، والنهارده الفيديو عند ملك وندى. ده تكمله للفيديو اللي احنا صورناه واحنا بره في الشارع، لما نزلنا نشوف حاجه العيد او نتصدم بحاجه العيد. يعني خلاص احنا بنقول الاول كنا بنقول ايه يعني رمضان على الابواب، دلوقتي العيد على الابواب. امتحانات على الابواب. بتفكرنا بالامتحانات معرفش، بس سيبنا ساكتين. هي نفسها مخنوقة من الامتحانات، احنا بقى نعمل ايه؟ يما خلاص، يما قلبي كامل خلاص يا حبيبتي. بصوا يا جماعه، احنا نزلنا عشان نشتري لبس العيد. في الاول انا اصلا ما كنتش مديه وقت عشان انزل اشتري لبس. قالوا لي هننزل امتى؟ قلت لهم مش عارفه. فجاه راحوا عند ستهم يوم ما راحوا يودوا الحاجه في عيد الام ورجعوا، قالت لي خدي ست ادتني دول عشان عيد الام. تمام، عشان نجيب لبس عشان عيد الام. ايه؟ اديتها فلوس عشان خاطر تجيب لبس العيد، يعني هي اختها. فالمهم قلت لها خلاص هننزل بكره. نزلنا بكره بقى، ما كانش قدامنا غير كام منطقه كده احنا عارفينهم. طبعا انا صورت لكم الفيديو ووريتكم احنا رحنا فين. احنا رحنا مبدئيا عشان الناس بس اللي سالت انتوا في سوق ايه. نزلنا في الاول حدايق المعادي، وبعد كده رحنا على شارع الحريه. شارع الحريه ده ما بين الحدايق ودار السلام، ما بين حدايق المعادي ودار السلام. وبعد كده رحنا رايحين فين؟ دار السلام. وبعد كده رحنا المترو، خدنا الصدمه ورجعنا تاني. الحمد لله. مبدئيا كل سنه وانتم طيبين، والحمد لله. هنبدا بمين؟ مع حاجتي. لا انا هبدا كله مع بعض، مش هقول لكم انتوا خمنوا في التعليقات ده لمين. ماشي، هنقول بسم الله. ده بنطلون. طبعا البناطيل اللي موجوده دلوقتي معظمها بنطلون الشروال. الشروال ده اللي هو زي اسمه ايه ده؟ بنطلون قماش. بصوا هو من قدام عادي، ده مش ده من ورا. بص من ورا فجميل. من ورا ايه؟ كل حاجه. لا شيلك من على خدك كده وفوقي ده معانا. على خدي. خد اهو. ده على دقنك. طب شيلك من على دقنك بس كده. ماشي اهو. بنات. ده ايه؟ اسود ساده. الصدمه بقى في الناحيه التانيه. ادي الناحيه التانيه. الناس بس اللي بتقول ان احنا مش بنشوف الصوره كويس، بنشوف ازاي يعني؟ بيقولوا الصوره مش واضحه. ايوه اهو كده واضحه اهي. مبدئيا مبدئيا هي الموضه دي اللي نازله هي بناتي وشبابي، ومن تحت بيكون في زي استك كده شويه. تمام. ده ب 450 من دار السلام، من سوق ابو طالب في دار السلام. خمنوا بتاع مين؟ انا عايزه بس اقول لكم حاجه هبدا بيها عشان دي حاجه حنينه كده. ده التيشيرت بتاع ستيتش. قلت لهم مش هتفرضوا معايا الحاجه، بس احنا جايبين من ده 2 بنص كم. كان في الكم وكان في بنص. ده بقى نقول بتاع مين؟ جبنا واحد لملك وواحد لندى. الاسود بتاعي. المفروض بقى هم كانوا خمنوا. لا ده بقى نقول. عامة التيشيرت ده كان موجود منه الاولادي او الشبابي والبناتي، من اول الميديم او اللارج، من اول اللارج لحد ال2 اكس كمان. الواحد من ده ب 65 جنيه. ده قطن. وعلى فكره انا عندي تيشيرتات من دي. خلاص يا ماما خلاص. عندي تيشيرتات من دي يا ماما. خلاص يا ماما، عندي تيشيرتات من دي ليا. بتقول جالي صفقة التيشيرتات استشات وانا ماليش في مش انت بتعملي ايه؟ واحد من ده ب 65. قلت لهم اجيب لكم بكم؟ قالوا لي لا. هي الفقر ده. قولي بقى بتوع مين بقى؟ لا هي مش عايزه اقول، بس ما اعرفش ليه. يا جماعه انا خلاص ده العالي. خمنوا العالي بتاع مين بتاع مين قصير مبدئيا ده جلد مش قماش. الجلد ده جبته ب 190 اهو. جبته من شارع الحريه. انا صورت لكم اسم المحل قبل ما اخش عشان بس ايه ما حدش يقول لي جبتيه منين، عشان انا قسما بالله لو رحت التاني ما هعرف ان انا اروح المحلات دي. ده تيشيرت. بصوا طبعا المقاس بتاعه حلو قوي على البنات. ده من قدام مرسوم كده حاجه بسيطه لعبوا سوا، ومن ورا مرسوم او مكتوب حاجات كتيره. التيشيرت ده 3 سطور يعني سطور ولا سطر واحد؟ ماشي. ده كان موجود منه اللون ده واللون البيج وكذا لون يعني، ولون الفوشيا او البامبي تقريبا.
اللون فتح او اللي هو مش باين. تيشيرت من ده، تيشيرت من ده خامته حلوه، قطن جميل قوي والله. ده ب 350 طبعا، نزلنا 10 جنيه فيه. ده ب 340 يعني اهو. جبنا من عنده ده، وجبنا من عنده التيشيرت التحفه ده. تحفه. عجبني قوي. لولا ان هو قصير والله كنت جبت واحد ليا. بصوا هو من قدام مرسوم حرف الجي. جي حرف الجي. ومن ورا قصه حياته. طب انا صح. كأن حد بيتخانق. وعلى الكم كتابه كده. بس ده برضو قماشته حلوه. تقريبا رينج التيشيرتات دي كده. رجعيه يا ام. مش عايزينه؟ هاتيها انا، بتقول لك انا مش بحرف الجي. خلاص اديله اختي. ايه ده؟ كده انت معرفش ده بتاع مين. ماشي. ده ب 330 خدناه ب 320. هو نزل لنا من كل قطعه 10 جنيه. دول من محل اسمه بنت الجيران في دار السلام. بقول لو حد عايز العنوان قولي له نكتب لكم رقم تليفون. استنى بس كده. وانا ايوه ده ايه ده؟ ده واحد عشان ما نتلخبطش. واحد يا ملك. ده قصير قوي. ده بنطلون ندى. اختها عندها نفس البنطلون. لا عندي نفس الشرشيب. لا وربنا عندك. بيضة. اصبر ماشي. ده ب 350. ده ب 350. اسف. ده من محل اسمه يما اصبري يما. محل اسمه بنت الجيران. لا ايوه اصليهان. لا جهان ايه؟ اصليهان تقريبا. ده دار السلام برضه. خلاص سيب. حلو. بص التيشيرت، بص البنطلون ده بنطلون ملك. سلام. اسكتي. بصوا يا جماعه ده ايه ده؟ ماشي. وعليه من ورا الرسمه الجماجم دي. تعرفوا ان ده، لا دي جماجم اهي. لا ده حرامي. حرامي صح؟ انت لابسه حرامي على هدومك؟ انا مش هضربك وربنا. خضي. هاتي طيب. حساب لي الاثنين ب 350 الواحد يعني. استنى ب 450. انت قلت ده بتاع مين ولا لا؟ بتاعها هي. يبقى ده بتاعي. ده بتاع ندى. طب وش طيب؟ ده نجوم. ايه ده؟ هادي يا جماعه. استنى انت ايه بتاعك؟ ده بتاعي. ده صح كده؟ انا صح كده. ده ب 300 المفروض ب 480. هو انا ماسكه 300 ليه؟ ده ب 480 يا جماعه. ده برضو اسمه شروال بس تقيل. الخامه بتاعته حلوه وتقفيله حلو قوي. دول من محل اسمه فين؟ هات الشنطه. التوب. هات الشنطه طيب. محل اسمه الطب في شارع الحريه. لا شارع اللي احنا شارع الحريه. احمد زكي يا ستي. لا شارع الحريه. ده شارع الحريه. راحوا لمحل اسمه سولو جينز بس ملقوش عنده الحاجات دي. بصوا بقى. ده بتاعي. بصوا بقى العنكبوت بقى. بصوا بقى السبايدر اهو. سبايدر. بصوا بقى. بص ممنوعات يا صاحبي. صدق فتح. بصوا يا جماعه التيشيرت ده كان موجود منه اللون الاخضر. انا كان هيطلع من عيني. قلت لها خديه ما عندكوش اخضر. مدين لون الشنطه. والله اسم الله والله العظيم اخضر. شفتوا انتوا الاخضر اللي هو الاخضر الحلو ده. بصوا من ورا التيشيرت من ده بقى ب 290 قطن برضه على فكره. بصوا مرسوم من هنا. هجيبها صور. ده ب 290 الواحد من محل اسمه نشوفك تاني. لا خلينا نشوفك تاني. لا من اسمه القدس. بصوا وردة. لا مش وردة. المحل اللي احنا صورناه. لا وردة. لا ده مش اللي وردة. وردة اهو. لا مش ده. وردة اهو بتاعك اهو يا امي. بتاعك من وردة. اصبروا بس. بيتخانق يا امي هو ده وردة. ده وردة؟ ايوه بتاعك. طب ماشي سيبي دلوقتي. ماشي شوف التيشيرت التاني. بصوا ده بقى. بصوا ده بقى والله العظيم حلو وربنا حلو. هاي. بصوا. هاي. هاي. مش هاي. هاي. لما تيجي ده حتى له هاي انت يعني هاي اتش اي. لا عمل عليك. خامته حلوه وقماشته طريه قوي. ده بتاعي. الواحد من ده ب 290. العالم الانجليزي يا رب. الواحد من ده ب 290 برضو. كان موجود منه الالوان بتاعته الفاتحه كلها. المحل انا لما صورت في الفيديو اللي عدى صورت لكم قلت لكم المحل ده احنا اشترينا منه حاجات وكانت حاجته رخيصه.
ارجعوا بعد الفيديو عشان مش عارفه. بصوا ده بقى من محل اسمه ورده، بس حلو قوي، بس ده اغلى واحد فيهم. بصوا ده من قدام عامل يا كده لهوي جامد. بيس السلام، واحنا جايبينه من دار السلام. بصوا حلو قوي وخامته حلوه. ده ب 400 الا 10. تمام. ده كونفرس. خمنوا، احنا هناك كان واحد عالي، هناك كان واحد عالي ده مش كونفرس وجلد، وده مش كونفرس. ده مش كونفرس وده كونفرس. لا يا ستي جزمه، جزمه الكونفرس بيكون متعلم عليه. طب جزمه شبش بلغه كوتش. اسمه ايه؟ كوتش. ماشي. المهم بص مكتوبه ايه؟ كونفرس. هي بتقول على ده مش كونفرس يا جماعه. كونفرس بس مش مكتوب عليه وحرام. يا ستي احنا هنسميه كده خلاص. المهم يا جماعه لا مش كونفرس. كونفرس. مش كونفرس. كونفرس. ايه ده؟ ده ب 350. ده بقى ايه طبعا اللي هو اللي مش عالي، وده قماش مش جلد. خمنوا برضو ده بتاع مين وده بتاع مين. ده عالي وده مش عالي. هشوف مين فيكم الشاطر اللي هيخمن. بس يا عبيط تعملي خلاص بقى. بصوا بقى ده بقى ممنوعات يا صاحبي زي ما انتوا بتقولوا كده. ايوه بقى. بتاعك بص بتاع كان ندى. عاجبني لون حلو قوي هناك بس. بتاع ندى. يا جماعه بتخليني اجيب ليموني. ايه الليموني لا ده؟ ثواني ده مش ليموني، ده اللي كان موجود هناك كان اللون ده بس البامبا. طب ما الله راح. امال ده ايه يا ماما؟ لا لا ده هو التيشيرت نفسه مكتوب عليه بالابيض. تحس كده ان هو لون كده بناتي كده. بناتي. انا مش بنت يعني. انت سايبه البنطلون وجايه هنا تقولي بناتي. بس ربنا حلو. ماشي. ده خامته حلوه قوي وجميل. ده من محل اسمه بنت الجيران ب 330، خدناه ب 320. ماشي. كان موجود منه كذا لون برضه، وكان موجود منه الاسود. ومش هاخده برضه. ما تاخدوش. بصوا بقى دي بقى انا طب- سكتلها. معلش يا قلبي انت. سكتلك للصبح. بصوا يا جماعه، طبعا انتوا عارفين الدرسات اللي نازله الايام دي اللي هي اللي شكلها كده اتربط من ورا. الدرس ده كان موجود منه اللون ده، واللون اللي هو غامق شويه، وكان موجود منه البني، ما كانش موجود اسود. هو بني بس داخل. وكان موجود منه اللون اللي هو المخضر شويه واللبني، ايه لبني؟ اللي هو ايه ده كان في اللون ده؟ لا ما كانش فيه لبني. طب انا كنت عايزاه. لا ده احلى. ماشي. بصوا كان جبت اللون ده لواحده منهم، وجبت للتانيه اللون البني ده بني بس. عندك عمى الوان. انا كنت بقول للراجل اسود يعني ما يبقى انا عندي عمى الوان خالص صح. مسيطر. بصوا مكتوب عليه ايه؟ زارا. بلبسكم من زارا. دمار. ده ب 350، نزلنا في كل واحد 10 جنيه ب 340. قولوا لي رايكم كده في الاسعار ورايكم في الحاجه اللي احنا جبناها. طبعا الحاجات انتوا هتشوفوها بقى هم لابسينها. استنى لسه في حاجه هنا. ده بتاعتي. وفي البان. واحده واحده بقى. طب استنى طب بالله عليك. استنى طب انا فاكره طب ثواني انت واحده وهي واحده وانا اتفرج عليكم. لا انا ما وانت. بحبهاش. خلاص يبقى مش عايزه؟ كنت هديك واحده ما بحبهاش بالعافيه. وربنا كنت هديك واحده. ما بحبهاش. تصدقي خساره فيكي. وانا أنا- والنبي استنى بس. بالله عليكي. بالله انا عليكي. افتحي ممكن هديها لك انا. لا هتاكليها والله. لا والله افتحي بقى بس كده. لا مش حد ياكل. افتحي خلاص يا جماعه. سوري لا حبيبتي بس بصوا يا جماعه عشان خاطر احنا هنشوف المشكله دي. ايه رايكم كده في الحاجات اللي احنا جبناها بعد الفيديو؟ ده انا همسك هرنها علقه. وانا همسك رنك على كده كخ كده يا نوتي. بصوا يا جماعه بس بقى في ايه؟ مش عارفه مش انتوا ما تحترموني شويه. بصوا يا جماعه قولوا لي كده رايكم في الحاجه اللي احنا جبناها.
وان شاء الله هننزل كده الشربات. الشربات هناك اهي، غمضوا عينيكم. بص قولوا ده بتاع مين وده بتاع مين. اليمين عليه اسمه ايه ده؟ ستيتش. ستيتش، والتاني توم. قولوا ستيتش بتاع مين وتوم بتاع مين. الاثنين بتوعي. ماشي، اسكت انت بقى، اسكت انت بقى. حاضر. زي بعض. المال الحلال اهو. اهو المال الحلال اهو. تمام. انا مش عارفه ايه غيتهم في الشربات العاليه شويه دي، ما بيحبوها عامه. الواحد المفروض ان الواحد ده هنا بيتباع ب 20، هناك ب 25، بس الاشكال دي ما كناش لاقيينها، والخامه دي غير الخامه التانيه. عامه يا رب يكون الفيديو عجبكم. ايه؟ ده انا مجهزه لها علقه. مجهزه العلقه. بصوا يا جماعه، ربنا يهديكي. احنا هنقفل عشان اشوف حكايه العلقه دي، واستنونا في برنامج المسامح سيب كريم. الكاميرا والنبي. طب هقول لك حاجه، ايه اللي عايزاه منها وما تديهاش علقه؟ قال لها علقه. ترنيها علقه؟ طب ولو انا رنيتك علقه؟ قلت النبي. يعني سيبها تضربني في الاخر ما اضربهاش. طب ما هي ضربتني وعورتني هنا. يما قلت ابلع عليكي يا حبيبتي. يما اصبري حاضر. اصبري. عايزه ايه؟ عايزه محشي. طيب ما روحي عندناش. كلوا. تعالي. ما عندناش محشي. شايفه ما ودي. انا بس الحقوني. انا لسه ما قلتش حاجه. ايه ده؟ ايه ده؟ اضربي. لا مش ترديش، اضربي. ايه اللي وجعتك؟ العفش بتاعه. ما تعرفيش تبقي بجد شويه خالص، صح؟ والله دي بق، والله ما هتعمل حاجه. طب والله بسيبها عليكي. والله ما هتعمل حاجه. ها بصوا بصوا يا جماعه، خلصنا الفيديو بتاعنا خلص. قولوا لي رايكم كده في الحاجه. استنونا استنونا في برنامج المسامح كريم. بس خلاص الصراحه على بعض مش مشاكل. طبعا ده اللبس اللي احنا جبناه. انا ما جبتش لبس ليا اصلا، انا جبت بس الملك وندى. رب يكون اللبس عجبكم. حلو حلو حلو. ايوه. ما تنطقي. ايوه ايه ده؟ قولوا لي رايكم كده في الحاجه اللي جبناها دي. تعالي. انا لا ام. ما- طب انت على فكره انت قلوده. لا والله انا اصلا ايه ده؟ مش هعمل كده. طب ما تدوني هنا، ده من خد ده زعل. تعالي. بالراحه. كبير الاول. ماشي. ربنا يخليكم ليا يا رب. نخليك يا رب يكون يا جماعه الفيديو عجبكم. قولوا لي كده رايكم في الحاجه اللي احنا جبناها، ومستنيين التخمينات بتاعتكم. اللي احنا جبناه ده بتاع مين وده بتاع مين وان شاء الله يبقى التخمين صح. نسيبكم على خير سلام عليكم. عليكم. سلام عليكم.